والله ها؟ بيعمل حاجة بس بايمون ما بتعملش حاجة، بتوديك في داهية بس في الستوري. وكده الاستريم انا بتاعي. غلطان ان ثانية واحدة. انا استنوا ما غلطان تخشوش الفايت، استنى ههيلكوا Let's go بس find some الأول. treasure. انا غلطان ان انا ههيلكوا الأول ما بس. سميتش بايمون في بداية الستوري emergency food. هو ما بتهيلوش ليه؟ الاول الهيلة ازيك يا بقى. اشهب، عامل ايه؟ هو كان الستريم كان شغال يا اشهب، بس ما اعرفش بقى ايه اللي خلى الستريم فصل. عامل ايه يا اسطى؟ ولا شيء. الدنيا وعلى راح. ده زال البوزيشن كويس. ابعد ابعد عني. ابعد عني يا. ابعد عني. ابعد يا. ابعد. Let's go find some treasure. ابعد من معورك. يا جدعان يا ريت يا جدعان الناس تشير الستريم بس بعد اذنكم، بس الستريم الناس كلها شيرت وبعدين الستريم قطع تاني. Benny's adventure معرفش team. ايه اللي خلاه قطع Assemble. يعني، بس خلاه حصل. عموما الستريم دلوقتي شغال Or not. تمام الحمد لله يا رب دايما. وانا الستريم ما يقطعش تاني. نت جميل. Let's go find some treasure. دلوقتي كده هنشير الستريم تاني، هنشيره على الجروب تاني. لحظة واحدة يا جدعان بس شير بس عشان الناس تعرف ان الستريم بتاعنا Benny's الأولاني adventure team. فصل Assemble. أكتر يعني، عشان للأسف مفيش في الفيسبوك في دايركت لآخر ستريم زي تويتش، يجيب لك آخر ستريم Or شغال not. بالعكس. ودي حاجة أتمنى مطورين الفيسبوك بس. أنا مش عارف على الجروبات اللي عندي، خلينا نعمل البوس فايت. Wow. Where did that come from? استنى يلا يا جدعان، استنى استنى خليك اضحك واقف. عشان الصورة تطلع حلو. يلا يا جدعان نعمل البوس فايت. تمام اخدنا السيلفي يلا. برضه الزلفي. خدت سيلفي كمان. خدنا لك صورة سيلفي وانت مش واخد بالك جوه اللعبة. Adventure يلا team. بينا يا باشا. السلام عليكم. يلا البوس عارفني فايت ياض. ايه؟ ايه بتتعمل كده. كريستالا يا جدعان. كريستالا شوحاتة. اضرب في البتاعة دي ايوه خلصنا منها. اضرب في الكريستالا، اضرب في الكريستالا، اديله في دماغه. عاش عاش. عارف انت اللي عايز احنا يهيل، مسحناه يا. اللي عايز يهيل. عد معايا 10 ثواني وهتموت. حلوة البتاعة دي. هقدر ابجريد كاي على ما اعتقد. انا هات كده اصلا نشوف. مش مهتم يلا. بقوايا يعني. يلا اللي بعده يا جدعان، عايزين نعمله كيوبس. يلا كيوبس. استنى بس بلم الريورد بتاعتي يا بيه. يب لفل كاي. انا والله بلفله أوه. عشان 3 نجمة بس عشان البوس الجاي وهطلع يلا يلا 30. هشام تعال نزنق الواد ده زيت، تعال نزنق. ماشي. يلا واحد من اليمين واحد من الشمال. يلا يلا بزاوية بزاوية. مش حاجة صح؟ حاجة كده زيت. كمل كده بقى. فين هو فين؟ دوس ده. لا انا كده مبسوط. ايه ده؟ ده غايش. اصبر ايه؟ ايه ده معاك ده معاه نينج نينج. يلا ولا ده معاه نينج نينج. المحظوظة يا فوزي. ايه ده؟ ايه ده؟ ايه اتفرج. فرحان بالحيطه بتاعتك؟ لا بتعدي. الشجاحة دي؟ بعرف أعديها. الشجاحة. ايه لازمتها ايه دي برضك يا سيدي؟ بتخلي الوحوش اللي ضدك ما تعديش منها. ايه ده؟ ايه ده؟ دي مالها قلبت عادي ما سيم. هيلف لك برضه من الناحيه التانيه. مالها ده قلبت سيم. يا اسطى مفيش هو احسن من دي يا اسطى. Written in the stars. ايه ده؟
هي دي الأرض بتاعتك ولا اه يا باشا جيت ان ستارز. يلا بينا اللي بعده، عايزين نعمله. أنا في الحالتين ما بلعبش. يلا يا عم، يلا عايزين حاجة يلا يا عم لايتنينج. على اللي بعده يابا. عايزين حاجة لايتنينج. بص لايتنينج. في فاير. بص مفيش. لايتنينج يبقى تعالى هغير تعالى بايرو، Prediction تعالى is بايرو not بايرو بايرو precisely بايرو foretelling بايرو. one's written destiny. بايرو. Never in اه perfect هروح math limits to لوها misconception. بول. لوها لوهابولا. لوهاب. بول. راحت فين؟ راحت فين؟ يلا احنا هنمشي كل ده؟ انت كل ده ما فتحتش الثورات دي؟ ايه حرام عليك يا والله. ابني ما بروحش هناك. منك لله. امشي يلا ده أنا منك له. ورينا ده أنا فاتح كل حاجة. منك. يا متوحدة بتاع التليفون. متوحدة بتاع ايه بتاع منى، التليفون؟ ايه وانت عايز ايه؟ كمان يا بتاع منى ما مالكش دعوة، تترسمش قوي. يا اسطى. منى في القلب يا ولاد الكلب. إيه ده؟ هشام أنت ظاهر عندي بتغرق في الأرض. أنت ظاهر عندي بتغرق في الأرض. اني قفل الدنيا الصفحة. يخرب بيتك، ما انت شايفني بغرق. بتغرق في الأرض مش في المايه يا حيوان. إيه ده؟ أنت لسه ما فتحتش الحتة دي؟ يا نهار أسود. يا ابني ما باجيش اعمل هنا حاجة. قالك ازاي دي؟ ايه ده هنا اه في دي انا ما فتحتهاش عندي على فكره. يا سيف انت 36 تعالى يا تعالى سيف. محمد. انا بجيب لوتس، بجيب ماتيريال. Delved into destiny. طب تعالى احضرنا طيب هنا. وصلتوا للبايرو. في نجمة هنا كمان، في نجمة. بايرو ايه يا ابو بايرو؟ احنا بقى هتلاقينا في حته كده فاهم انت، عامل زي بير كده كبير. في أيوة. لو لقيت صناديق افتحها لي مثلا. ما انا ما ينفعش افتح الصناديق يا زكي، لازم انت اللي تفتحها. علم عليها. طب قول له الصناديق دي بتاعت الستاثمر لسه لحد ما اخلص. أنت بتفايت؟ اسف. أيوه أنت كل ده هنا ولا أنت كل ده ما موتهمش. ايه لا، ما انا بحب اكسر له الشيلد الاول فاهم. هو مين اللي لا. بينونو جنبي؟ ايه؟ في حاجه بتنونو جنبي كده، ده ايه ده؟ تعالى ده بتاع لا. نينجا. تعالى اكتب الطاقه. ايه ده الطاقه ده مقفول. تعالى اكتب التور. لا ما انت اللي بتكتب. اه. لا هي دي مهمة هتعدي عليك فبلاش تعملها دلوقتي. لفل حاجاتك عشان هتقابل حاجات زي الزفت جوه. حافظ المهمات. دنيا وعلى الجراح. وشخصيا اتفقعت عقبال لما خلصت المهمة دي. يا باشا مع عشان 3 كده في حاجه ليه؟ اسمها الصحاب. صحاب. طبعا سيف طبعا متوحد اللي بيعمل كل حاجه لوحده. في 3 حاجات كهرباء هنا، تعالى شغلهم استنى. انت لو عندك كهرباء. يا عم خلينا بس في البوس دلوقتي. تعالى بص. هشغلها انا ولا ما ينفعش؟ ما شغال. ينفعش. ينفع ما الموضوع. ينفعش يا زكي. لا تلات ينفع. 3 ورق ايه عندي. ده اهي النجمه اهي. محدش قال لي النجمه هنا خالص. تعالوا نجمتين. انتوا ايه ده؟ انا ما خدتش بالي منها اصلا. يا لعبة يا بنتي ولا يا محمد، لو معاك حد بيلعب بسيف تقيل تعالى كسر البتوع دول، عشان دول هتحتاجهم قدامه هيقرفوك. Let me scroll. اللعبة كرشت معايا. ازاي رجعت؟ هاو كم؟ استنى يا عم. قفلت معايا وانا بلعب. قفلت. استنى فين الكاركتر اجيب لك انا البيت بيدو. بيدو. مين وده. بيدو. انا والله عايز الفل ليسا بس حبا في ليسا. لا اضرب عادي، اضرب عادي بالسيف. ثواني. ديت. ايوه الحاجات دي هتحتاجها عشان تلفل بيها اسمه إيه؟ بنت. كورلابس. اسمها كورلابس. أو تعالوا ورا، تعالوا. كرة لابس. لابس ولا جالي؟ هو في وهو قدامك اهو.
انت ينفع تكتب يا هشام على فكرة. يا اكتب يا يا هشام. راجل. اه والله ينفع، جرب هتنفع. كده فاكر كان ينفع. اوبا على الكسفة اللي انت فيها لا يا انا فاكر ان انت حازم. عملت لي واحدة بالايه، فاكر قلت لك تعالى اعملها فين. ايوه طب ايه بقى، ثورات مش مترتبة بالترتيب على فكرة. فانا اكتبت واحد، نكتب اللي فوق، جرب نشوف اللي. حسيت مالك حسيت سيبني ضرب. شوف انت بتبص فايت ولا ايه؟ ايه ده مش اف كي يا نصاب. تعالى يا محمد ما هو انا اكتبت الثورات بس ما اشتغلتش مش عارف. قلت الثورات يا عم لازم تعالى تعالى بس تعالى. تتأكد يا باشا. تعالى يلا بينا على البوس فايت بقى. اهو يلا بقى على البورس فايت ده. في تاور على يمينك اهو يا ده محمد لو تعرف تكتبه ولا ده فوق. اطلع اكتبه. عايز اعرف الحاجات اللي بتطلع قدامنا دي لازمتها ايه اصلا. خدش بالك. Off we go. انت فين يا طبعا. كده البجعة ما بتدرس. بص هذا الشو. بجعة معلقة. ايه ده؟ طب ازاي؟ ازاي؟ انا عايز افهم. ها؟ لا تعالى على البوس بقى تعالى على البوس. لا عادي عادي ما تاخدش بالك. Adventure time. ولا محمد عملت التورات دي ولا لا. السلام عليكم، ازيك يا ريان؟ يعني ثورات. تعالى كده اللي قدامي دي البيلرز دي عملتها. لا خالص. معنى المهم يعني. لفلت طيب اللي هي التورات بتاعت الارث دي بتاعت تقريبا الجيو بس لفلت فيها. مش مركز، ده ممكن 7 او 8. طب حلو. وروح على التورات دي لا بس دي بعملها لوحدي دي. يبقى ايه فكرتها؟ شوف اما بتخلصها مش عارف تديك حاجة. إذا وسيف قاعد مستني هناك. مش اديله بوكسات طبعا. هو راح امتى اصلا. عم استمن بقى. يلا يا عم سيف. ما بيتزقش. يا لهوي حاولي. هذه اللعبة يلا يا أكتر. جدعان إيه؟ هذه اللعبة أكتر لعبة حاولنا يا جدعان لعبتها انا في بتضرب تحت. حياتي. طب هو فاير، أنا إيه اللي مخليه مختار فاير بس؟ ما هو ده الخرا انت هتشتغل هيلر بس المرة دي كده. أيوه اضرب في الكريستالة. لا. البورس فايت تن 30 يابا وسع. انا ما جاليش حاجات عدله خالص، انا جات لي بس الايفر سي فليم. باكل. ليفل رانك انكريز 3 ماكس ادفنتشر رانك 35. انا فاضل لي وسع 1400 اكس بي. ليفل 29. طب يلا عايزين كمان بوس فايت، انا لسه معايا قد ايه انا من النجوم. نفسي كام. If you ever want to trade tactics, I'm always ready. يلا بينا. سيف. الشخصية اللي معاك دي اسمها ايه يا عشان؟
تصدق ما خدتش بالي ان انا عامل ميوت. احلى مسا. بص هتلاقي فيه بوس فايت كده فوق كده عامل زي الكيوب فوق على اليمين كده. وخالص على اليمين ده الكترو. لا انيمو. اه تمام، انا هناك يا باشا. انا مش فاهم اللعبة هدفها ايه. بص يا شاب، اللعبة ديت قصة. في وحوش زي ماينكرافت. لا هي مش ماينكرافت خالص، بس يعني باختصار. ستوري في اوبن وورلد مم. ومالتي بلاير في نفس الوقت. زي ما قال لك سيف كده، لعبة ستوري واوبن وورلد. بص العالم بتاعها، يعني انا لسه بادئ فيها يعتبر. اوبن وبص فشخ وورلد كمان. يعني بص انا فتحت بس ده جزء. لسه في جزء تاني هنا. ده سيف لسه في جزء تاني في الناحية الشمال دي، صح؟ هو مم. بعد مدينة جديدة. It's hard to اه remain on dry land for so long. المدينة اللي تحت دي. Never quite لا، seem اللي to get خش the hang of شمال exploring. شمال شمال شمال، الأماكن اللي محطوط عليها بحر دي ومقفولة. لسه هتتفتح ولا هي دي الخريطة؟ هي دي الخريطة لغاية ما انا استكشفت، يعني ما فيش حاجة. ممكن وال- اللعبة تلاقيها نزلت ابديت كده حلو. واللعبة لسه نازلة يعني يا سيف، وبتتلعب على كذا يا سيف إيه؟ يا أشهب. آه. كمبيوتر وموبايل وبيس 4. وبلاي ستيشن حلو أوي يعني. الموضوع جميل، فاهم؟ أنا بحب ألعبها لما ألاقي نفسي مش جاي لي مزاج ألعب شوتر، فاهم؟ بس اول حاجة تعملها، اول لما تنزلها ما تعملش الغلطة الوسخة اللي انا عملتها، انك تفريفاي الاكونت بتاعك بعد ما تكون لفلت حاجات كتير. إيه الفكرة؟ إيه، دخلت عملت فيريفاي للاكونت من الكمبيوتر بعد ما لفلت من التليفون. مم. مفيش حاجة. مش ناوي يرجع لي اي حاجة. يلا. أنت هو فاتح فين؟ التليفون دلوقتي؟ هو فين؟ انا فاتح من التليفون دلوقتي. إيه يعني لما عملت فيريفاي ما بقتش عارف تفتح من على الكمبيوتر يعني؟ لا هي اللعبة شغالة، ده كمان احتمال اكون عملت فيريفاي غلط، عارف انت. يلا يا هشام. هشام هنعمله البوس من غيرك. هشام راح كل ونام. بص احنا، لا احنا نعمل احنا نفايت البوس وهو عبال لما يجي يبقى يكولكت مع نفسه. الفكرة إن هو لو جه كولكتد تعرف تعمل ده يا سيف؟ مين؟ مش عارف تعملها. مش ده اللي انت قصدك عليه؟ لا هو كده بس. شكلي بقيري. قدامه قدامه ورا يعني ولا ايه؟ لا مش كده. يعني انا مخلي بنت عندي الشيء بتاع 14,000 ده، اللي هو عارف انا عامله تانك وهيلر. ودي بقيت لحد ما تخرج. اللعبة هادية يعني، فاهم انت يا شاب؟ يعني لعبة روقان كده، فاهم؟ راجع من الشغل وتعبان وبتاع، تلعب لعبة زي دي كده ترفع عن نفسك شوية، تظبط، فاهم؟ هي بقول لك يا ستمر، يعني Oh, انت اصلا امتى بتخش في السيف where did مود؟ that come from? ايه؟ امتى بتخش في السيف مود بتاع البي سي؟ عايز تخش سيف مود ولا امتى بتخش لا سيف؟ هو انا دخلته، بس انا يعني عايز تعمل ايه؟ فضنت عقبال ما يا اسطى دخلت وخلصت وسطبت الويندوز وعملت حاجات كتير قوي ملهاش اي معنى، No one's joined me on an ومش adventure in راضي ages. الشاشتين مش Come راضيين on, يظهروا. let's go. وانا بقى انا فاتح من الساعه كام؟ انا فاتح من الساعه بالظبط 9، قاعد بفتح البي سي بقى لي مش عارف مع تشغل كل مشكله الشاشتين كل ايه؟ ثانيه. مش فاهم عارف. دلوقتي الشاشتين مش شغالين، واحده بس اللي مقرقت، الاثنين مش مقرقين، مع ان الايكونز موجوده في الشاشه التانيه عادي. Benny's وانت adventure عامل chain. Let's اكيد في حاجة sample. غلط. هات سيت اب مالتي مونيتور. مالتي تاسكينج.
مالتي تاسكينج، مالتي مالتي مونيتور. مونيتور. اللي انا فهمته من صاحبك ان قصده ان اللي عمله في التليفون اختفى. لا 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 مش بالظبط. Oh, هو ow. هشام فين يا Where'd that come هشام؟ from? يلا سيف نبدأ ولا ايه؟ صح؟ بقول لك يا ستيف، سات وانت ستريم. ثواني هقفل الجهاز عشان اخويا عايز يلعب واجي لك من التليفون. ماشي. افتح ديسكورد من التليفون. هي ايوه يا باشا. ستريم استريم اوريدي. ايه؟ استريم اصلا. اه تمام. انا كنت ماشي. حابب تعمل ايه؟ كتير انا بقى ماشي. هطير حابب تمام. تعمل بلعب ايه؟ جنشن. روقان. اللعب. بص يا ستمر، امم الشاشتين ظاهرين كل حاجه في الديسبلاي، ولا ايه أمم. المشكلة؟ بيقول لي نو سيجنال. آه ش- آه الكابل اللي بيوصل من يا عم مقلي وكل حاجه، شلته 200 مره. اكد. مش عارف، يمكن في حاجة غلط في نو التعريف، مش عارف. سيجنال، نو سيجنال مستحيل. بس هي يعني اما باجي افتح اي تاسك بيفتح لي في الشاشه الكبيره وبتفتح عادي، بس انا بجيبها الناحيه التانية عشان بيقول نو سيجنال. بجيبها بالويندو وداون. فاهم قصدي؟ ده في حاجة عملها غلط. وصلت ما الماوس انا مونيتور عارف بس غلط. ما اعرفش. انا اول ما فتحت هو فتحت مش عارف افتح عمل ايه. انفيديا، انت افتح انفيديا وصفر بس، خلي البرايمر في مونيتور تعملها برايمري، في مونيتور تعملها سكندري. عاملهم. صح. انا عامل البرايمري والسكندري. اعملهم تاني بقى، طالما في نو سيجنال يبقى تعملهم تاني. مفيش سيجنال يبقى الكابل بس. طب ما اشوف لها حل على اليوتيوب كده يعني. عرفت دخلني سيف مود حوالي 3 4 مرات. ايوه ليه تخش في مود اصلا مش ما اعرفش، انا ما دخلتش حاجه، انا فتحت بفتح زي الناس الطبيعيه عادي. بفتح قال سيف مود فجاه كده بدون اي مقدمات. رستارت الكمبيوتر كتير وتحطيت الكمبيوتر رستارت 60 مره. عشان كده. ما اعمل ليه سيف مود وانا مش فاهم حاجة. انا جيت. ماشي يا سيدي. قبل اه انا بص، بقول لك اهو. خلاص بدأنا نخلص. هي فتحت ماشي التانية بس الشاشة انت عايز تخلي انهي واحده البرايمري؟ هنا السؤال. انا ظبطتهم يا اسطى، خلاص ظبطتهم، بس عندي حاجة غريبة هظبطها. ما ظبطتهم خلاص اشتغلوا، معرفش اشتغلوا لوحدهم كده برضه بدون اي مقدمة. بركة مولانا ستارتمر. يا عم ده انا عرفت مولانا. والله العظيم. قاعد مولانا. بفتح في سيف مود وبخرج من سيف مود. ايوه اللعبه دي يا ريان جميله. انا بحبها يعني صراحه. يعني كان في لعبه زيها اسمها بليد اند سول، انا برضه من هي عشاق. جنشن كام جيجا اصلا؟ على الكمبيوتر 14. روقان. بص هي لعبه روقان، تفتح صغيرة أوي. انا قلت احملها انا صح. اه انا بس ايه؟ بسأل. لعبة غريبة أوي كده، مش عارف، تحس يا عم إنها عادي. انمي كده. لا يعني ما بتلاقيش أنواع ألعاب كتير زي دي مثلا في يا باشا لعبه بتنزل ابديت وما فيهاش انها تعصبك ولا تحرق دمك ولا واحد يقول لك لاج ولا بتاع. انت بتخش تلعب يا باشا، تقضي هي وقتك ستوري مود الجميل. ما بتعصبش، انت تلعب هي ستوري مود. المزيكا اصلا بتاعت اللوج ان لوحدها اه تريحك لو انت بالظبط. متنرفز. بالظبط عشان الموسيقى بتاعت اللعبة فعلا جامدة. يا أخي ده أنت لعن. ولا اه انزل تحت اطلع فوق في الروم بتاعتك. حد هنا يلعب فالورانت؟ العب فالورانت اطلع فوق. يعني العب استنى. اي حاجه غير جنشن اطلع فوق. بالظبط كده، اللي هيلعب حاجة أي حاجة غير جنش نطلع في الروم بتاعتك. طب في كام واحد هنا بيلعب جنشن كده استثمر؟ اتنين. أنا اتنين، ده كله على اه فوق. انتوا بقى. حبكوا أنا على فوق طبعا. يا عمر ايه يا صاحبي؟ Benny's adventure team, assemble! احنا كده ايه، رفعنا الشباب على فوق. ومن الواضح ان هشام النور قطع عنده. Or لا not. قالك أنا هقفل. ده هنزير بقى. مم. ان هشام النور قطع عنده.
قال لك هيقفل ومش عارف ايه عشان زهق. No one's joined me on an adventure in ماشي ages. سيبه Come on, let's go. سيبه على راحته. يلا بينا. مش هونت عليها ولا ايه؟ مش عندك اصلا. طب ابعتلك. ثواني كده ما تبدأش البص، بعمل حاجة بس. الاهلي حديد الاهلي حديد. انا اكتر حاجه في العروسه بتاعت رابط باني بتقعد تترقص يو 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 يو. انا اللي ملعبني بامبر وبيدو. انا نفسي اخلي بيدو تبقى بيودي اس. يا صمد يا. ده فعلا يا جماعه اللعبه والموسيقى بتاعت اللعبه دي كده زي ما بيقولوا عليها ايه If you ever want to trade tactics, I'm always يعني ready. بتهدي الاعصاب. مهدئة اعصاب. هلا سيف ولا هتعمل حاجة؟ ثانية. لا يا باشا الله يا باشا. هو انا ابدأ شوية قبل ما انت تكون انت خلصت؟ ايوه يبدأ الفيزنج بتاعه. فكرة بدأ الفيز بتاعه يا سيدي. كده انا نجيت اهو. That's gonna hurt in the morning. ادي ايوه اديله. انت كده يعني انت الواين ده انت بتدمجه جامد قوي باللايتنج. ولا ابعد عني ابعد عني. ده ايه ده؟ انا الفيز. نسيت انا اللي بتاعتي دي. افتكرت. هيز ديد. بص هتلاقيه بيعمل حتت هوا كده، طير وانزل على البتاع بتاعتها فرقعها. طير وانزل على حاجة من الحاجات دي فرقعها. ما انا بحاول يا باشا. تمام انا عملت الثلاثة اهو. Eyes on me. Take this. ههيل شكلك شوية. بتعمل على مرتين. اما زودوا الفيز. لا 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 لا. بس كده. بس. ايه مينفعش ده. والله مش مشكلة. معايا 26 في الله. هيت. تمام اهو. احنا المفروض نركز كله على. انا مش هعمل كده تاني. انا خلصت البوينتات بتاعت النهارده. شكلي اروح اعمل ديلي. الديلي كوميشنز عملتهم. عندي لسه. تعالى يلا بينا. ولا ما بيظهروش في السولو. Benny's adventure team. ظاهرين عندي بس مش عارف ينفع اعملهم معاك ولا لا. انا اروح مونستر شوف. لا هم ظاهرين. انا في واحده ايه هعملها هنا اهو. هو مونستر. شوف النظام. يس ده. ايه بقول لك يا صاحبي، هو هيج فيجن اللي هي اس اس دي وماركه كويسه ولا وحش؟ هل ينفع ولا ما ينفعش؟ ده السؤال. شويه. يا نهار اسود. هو رخيص. في واحدة اتعملت عندك يا ستات ولا لا؟ اتعملت عندي وانا بعمل. يبقى انا لا، بعمل. انا عملت لك واحدة. كوميشن هارد جامد كومبليت. بصراحة.
ايه؟ لقيت عرض جامد عليه 760 جنيه تاخد هارد 500 و 512 جيجا يعني. هارد 500 جيجا انا ما اعرفش في ليه فيجن دور على الشيبات بتاعته عشان بس تبقى فاهم. هي 3 ناند برضه وكل حاجة، ناند بس فلاش. الفرق فاهم انت في ناند انت فلاش فين يا سيدي؟ انا سات بقى ستريم. كنت لسه بخلص لك في الكوميشن. ايوه انت فين بقى دلوقتي على الخط؟ في كوميشن جنب الكايرو هنعملها. انا ناحية تليبورت كده، ناحية سبيريت فيلي، Ow! Where did الفيلم that come from? حتة جنبها كده. سبيرول في حاجة كده. فين بقول؟ تليبورت جنبها، منها امشي شوية كده هتلاقيه. انا مش شايفك. بس بعدها هخلص لك الكوميشنز الأول وبعدين نشوف الموضوع. اه خدت بالي انت فين، انا جاي لك اهو. أنا رايح على واحدة تانية. لا لا. خلاص خلاص مستنيك. Adventure time. انا معاك اهو. تليبورت على فين بقى؟ واحدة فوق كده، ما بين تحت وولف دوم وفوق سبيريت فالي، ما بينهم كده، عارف انت. روح تليبورت وانا اخد. اللي هي اللي في النص دي صح؟ اللي هي ما بين مونستاك اه و... اه هي دي خدت بالي. انا بقول انا رايح اعمل دي، عارف انت، وانت تخلص على التانية. او انت برضه Adventure بيجي time. لك ان انت تخلصها صح؟ ظاهر ان انا عاملهم، عارف انت، بس الاكس بي بيجي لك انت اكنك مخلصها، كأن انت اللي مخلصها. انا يعني بعملها لك بس انت اللي مخلصها. انا ما باخدش حاجه يعني، انت ما بتاخدش حاجه. لا انت انا ما باخدش حاجة، انت اللي بتاخد. طب يعني طب ليه ايه الهبد في اللعبه يعني؟ انت بتخلصها لي يعني، انت فاتح زي ما كانك فاتح حاجة اكونتين. زي كده، ليه الاعاقه دي؟ حاجة طب ما زي احنا كده. بنعملوها مع بعض المفروض صح؟ كام هير بيتش. فاكر مهما كان الورلد ليفل ايه، لازال توقع البتاع ده بضان. البتاع ده وحش أوي. يا ابني احنا لايف يا ابني، الاخلاق يا باشا. ما هو الاخلاق لما الشخص يشوف البتاع ده منظره عامل ازاي اكيد هيشتم. يا الشيلد بتاعه ما بيخلص. ده اللي بعده. طب انت روح اعمل الديلي بتاعك كوميشن عشان ايه ما تضيعش وقتك. ايه ده؟ هو انت ظهر عندك ان انت مخلص كام واحدة؟ انا ما اعرفش، ابقى عارف ظاهر لي فين. انا رايح اللي عند الكايرو دلوقتي. وانا كمان. طب ثانية كده، اول لما ترزبن هشوف لي حاجة. واه، ايه بيقول لي unable in كوبي مود، بس انا بخلصها من عندي. يعني تخلص عنك ولا ما بتخلص؟ المشكلة ان هي بتخلص، عارف، انا عامل 2 عندك على انهم يخلصوا عندك. لقيتهم بيخلصوا عندي انا كمان. This is a weird. This is weird. عارف انت؟ This is weird. ضمير. عدي بس. مرة فجأة ما بقوش بالدمار. شدات. Adventure time. لا، واحدة جنبها كده. كان في واحدة جنب الميكروويف. ايه روح شوفها. تاني بقى؟ في لسه عندي واحدة في مونستر. المفروض يبقى بكام واحدة في هو الديلي؟ 4. صح احنا عملنا 2 صح؟ 3 على ما أعتقد. عموما أنا رايح لبتاعت مونستر ديت أنا كمان. هتروح تكلم السيستم. Adventure time.
رهبت في الاسئله هي كده. راحت فين؟ بيقول لك ايه سويب اب بايلز. طب انا ادخل انا لهم ننضف عمدان ليه يعني؟ يقول لك سويب اب بايلز. مكتوب قلبك. Anything the knights can do for you. sweep up the pile of leaves. وفين البايل اوف leaves؟ بتعملها دي برضه كسيف البايل اوف leaves دي؟ فاهمها. انا دي ظاهرة عندي ان انا مش هينفع اعملها، مش عارف ليه. طيب بتعمل ايه هنا؟ بيقول لي sweep up the pile of leaves. والله ما فاهم هم قصدهم ايه. استعمل الشخصية الأولى، هي دي يعني؟ ولا تقصد بتاعة الهوا؟ لو يقصد ترافلر يبقى ممكن. طيب مين يا ابني البايسكل؟ بدل بنت ترافلر الهوا. انا قاعد هنا على الكرسي اهو ده كله لغاية اما اعرف هو تعمل احنا شخصية ناوي ايه. الهوا. أيوة بقى. هو أيوة أنا المفروض أشيل الصناديق دي ولا إيه بالظبط؟ ولا أشيل القمع بتاع الزرع ده؟ فاهم. بقول لك sweep up جرب. the pile of leaves، بس أنهي leaves فيهم؟ لو مكان ما انا قاعد كده هتلاقي حواليا هات اربع. تراب. تمام التراب، ذوق التراب. تمام. Windblade. بس هو بالنسبة لي ما أنا شايفه حاجة تانية، مش شايفه ليفز خالص حتى على ألت ده. أنا شايفه حاجة تانية يعني. if you know what يا I عم mean. تلاقي اللعبة مش فاهمة ولا حاجة. if you know what I mean. أنت راجل مية مية يا عم إيه. دوس. كلم قلبك يا عم. قلبك اديني الإكس دي، عايز ألف ولا أكتب. احنا كلمنا قلبي. بيقول لك ريبورت تو فيكتوريا ان ذا كاثيدرال. راح اكلم السيستر. قال لها اكتب قلبي. مين الاكس دي بقى؟ انا شكرا قوي على الاكس بي يا عم ستات. انت قاعد. طب تمام ده انت. نفس اللي انت اخدته انا اخدته. طب حلو. لا عظمه يا باشا. قد ايه كتير. قاعد باكل. لغو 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 لغو. كلم انا البت يا عم بتاعت الاكس دي. كيسة اللي محطوطة مثلا.
ليه ما ينفعش نغير سكنات الشخصيات؟ والله تبقى اللي شايفها دي عظيمة. You know what I الشركة mean. ناوية تنزل ابديت ان هي تنزل سكنات للشخصية. اوف، في شخصية واحدة هموت وأنزل لها سكن. منى. لا حاجة تانية. مين؟ انت طلعت على عند التمثال ده قبل كده يا استاذ؟ مين تاني؟ فين؟ اللي في النص ده اللي... بص فوق هتلاقيني قاعد. اه لا ليه؟ سمعت حاجة يعني؟ هتاخد اتشيفمنت. أنا جاي. لما أقعد على إيدين الست يعني يا ستة. طلعيني يا هتاخد ستي. اتشيفمنت. طلعيني يا ستي. طالع، أنا أطلع على حاجة الأول كده. أنا ولا ولا. ايوه انت لازم تطلع من هنا على لا مؤاخذة وتكمل من على دراعها. ماشي يا عم، وبعدين بقى اوعى. اديني قعدت. حاجة تاني؟ المفروض الاتشيفمنت تكون جاتلك. تمام، اللي بعد. في طريق السلامة للسنجل مود. انجلز انت روح عشان كده. من ان بي سي يا عم. Add as اديني على ست الديلي كمان لفل. بقيت ليفل 29 انا. في طريقي الى الستوري. طب اعمل الايكون كويست ولا اعمل الستوري كويست الاول؟ انا ايه رايك؟ ستوري. كليم دي مقول قول. واه فين؟ واه ايه؟ ايه الحلاوة دي؟ واه ايه؟ اخدت الاكس بي والريوردز بتاعت الكوميشن بتاعتك، رجعت لقيت عندي كوميشنز. يعني بمعنى يعني انت عملت دبل كوميشن دبل اكس بي. يا ابن المحظوظ. يس. يا ابن المحظوظ، ولا خدني معاك. لسه يا عمر. يا ابن المحظوظ، ده طلع لي وورلد بقى. ليفل. يا ابن المحظوظ. شكلنا هنطلع 37 معاك. اه انا هعمل الستوري دلوقتي. مش لاقي، هو انا مكتوب عندي ايكون كويست، بس انا فاكر كان في ستوري كويست وايكون كويست كده. ولا دي؟ ولا الايكون كويست بقت ستوري كويست اليومين دول يا جدعان؟ والله ما عارف. والله ما عارف. بيقول لي ستوري كويست ريكوايرز ادفنتشر رانكس 32. انا فاكر كان عندي 2 يعني. انت بتكتب طلاسم. انا بكتب كيف واحد جاي بيكتب اللي هو الابيز ميج، عارف انت، جاي بيكتب طلاسم جنب النار. عامل ايه يا عمر؟ يا عمر. ايوه برضه. الستوري كويست علقها لحد ما تطلع. طب نقرا. ايه طيب ده؟ بيقول لي ايه until you return visit quest وات or ذا have فك. a hidden geo icon vessel away
He promised he find someone to protect. So you will be الاكس بي بتاعي فين يا ولاد النصابة؟ Northland Bank. Northland Bank. In Northland Bank. Northland. عارف ايه اللي انا بقوله ده بس. روح للمدينة التانية اللي تحت وروح للبنك. هي دي؟ اسمها نورثلاند ده المدينة ولا هاربور بقى بقى اسمه نورثلاند بقى. هما ما عندهمش غير بنك واحد هنا. قرار. عارف الكورسات بتاعت ليفل 29؟ نقرا تاني يا عم القراية حلوة. بيقول لك you discover that مش فاهم بدوس Trade نافيجيشن tactics. I'm always ready. زهرة. الموضوع مش النعم الزهرة ده بينفذ. يا نهار اسود، استخدمت الالت بتاع باربرا بدل التانية. عايش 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 عايش. طب يعني طب أجرب أسافر طيب مثلا ماليش فاهم؟ أحيانا احيانا. بص wait until the following day يعني هستنى يوم كامل فين يا ابني النص اللي بيبقى أول الساعة دب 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 دب. كده إلا دقيقة أهو. Cold beer after a hard day's work. Nothing like it. على أنت طلعت صح يا سيدي. شفت. If you ever want to trade tactics, I'm always ready. بطاطس في الساعة دي إيه اختراع. ده انت لعبة نصابة صحيح. ما أنت خدت إكس بي. اخدت الاكس بي عندك، ارجع عندي ما اخدوش ليه؟ ليه؟ أنت اللي عايز تنسى. Jewelry's out of stock, but we have some new items in. انا مش فاكر ان ستوكمر كان فاتح الحتة دي اصلا. تجيبوا لي مهمة فيها وهعملها ومش هاخد اكس بي برضه ليه؟ عارف رايح انصب على اللعبة لقيتها هي اللي بتنصب عليا. هو البنك اللي أنت قلت عليه كان هو اللي كان في المكان. المدينة اللي تحت مم. شفت البنك الوحيد. Welcome, friend of child, and congratulations on the first day of your illustrious career with the Fatui. You sound remarkably sure of yourself. Remember, we are mere mortals.
Our ideas are fluid like water. Only the Tsaritsa truly has a will as solid as the permafrost. But back to the matter at hand. Child tells me that he has upheld his end of your agreement. What agreement? Oh, the thing about him helping us find a guy? منكم لله. Correct. Child promised he would find someone to break the stalemate. And the Harbingers do not break their promises lightly. Ah, where is that guy anyway? Child is currently at Lioli Pavilion. Oh, Paimon knows this one. Ahem. There are two styles of cooking in Lioli, known as Li style and Yue style. They have been competing for centuries, but neither has emerged as the clear winner. The flagship restaurant of the Li style is the Lioli Pavilion. The owner especially chose to open the restaurant at Feiyuan Slope so they could compete face to face with the Shinue Kiosk, which is the flagship restaurant of the Yue style. Don't talk to Paimon like that. Anyway, Paimon's hungry. Let's get moving. الأكل بدأ يا جدعان. Welcome to the Northland Bank. ده انا اجيبه منين ده لمؤاخذة؟ حسبي الله ونعم الوكيل. في دي مشونات تقرف. Aha, you made it. As promised, I found someone who can help you. Someone who can solve the mystery of why the Liu Chising would hide the Geo Archon's vessel. So, where is he? In Lioli Pavilion? He certainly is. Come, I'll introduce you. I took the liberty of setting up a business dinner, as per the Liu custom. Welcome back, sir. You honor us with your patronage. Mr. Zhongli is awaiting your arrival in the room you booked. منك لله مدينة نقابل ما زومبي بديش تشوف. أهو. Hi. خيرا. Allow me to introduce Mr. Zhong Li, consultant to an organization known as Wang Sheng, and a trusted associate of the Fatui. Indeed, Wang Sheng's line of work can be sensitive at times. Let's just say they understand when discretion is needed. بقول لك يا أستاذ. And we, the على Fatui, الساعة have 7 always been الصبح glad كده to do هلاقيك business فاتح. with friends who walk in the shadows. تمام. Walk in the shadows? It is an honor to meet you. I have heard tell of you from Mondstadt. Discretion? Shadows? Is Wang Shen some kind of business involving dealing with people? Indeed, it is as you have guessed. The Wangsheng Funeral Parlor organizes burials. We ensure that those who pass on do so in peace. Huh? Did you think he was some sort of hired killer?
The Fatui calls many such people friends, but the Wangsheng funeral parlor does not dabble in such business. Well, ostensibly. Well, they are still... I shouldn't say too much. In any case, I brought you to meet Mr. Zhongli because... Because I can bring you to see Rex Lapis's vessel. What? Don't be so surprised. Sure, the Geo-Archon's body has been squirreled away by order of the Tianquan Ningguang. But first, let's hear what Mr. Zhongli has to say, shall we? Rex Lapis may be the prime of Adepti, but he is ultimately an Adeptus. Many Adepti have left us over the millennia. This is the inexorable trend. The times have changed. You must have felt it too when you were at Jueun Karst. As you have seen, the time of the Adepti is ending, and the time of mankind is slowly dawning. In years past, Liyue's tradition was that a huge memorial service be held to mark the passing of every Adeptus. But this time, the Qixing have made no attempt whatsoever to respect this tradition. It is sacrilege. Yeah, the killer hasn't even been caught yet. Deicide or not, the concern of the Wangsheng funeral parlor is this. When the ritual to receive this god is so kingly, it is all the more egregious for his traveler. Child has told me a lot about you. Since you have had dealings with the Animo Archon, could I ask you to help me prepare the Geo-Archon's last rites? Well, if you really think about it, we don't have any other choice. Indeed, no amount of consideration can change تعرف this لو في outcome. صيدلية The هنا Tianquan كان زماني Ningguang has خلصت من forbidden anyone المكان from ده. accessing Rex Lapis's vessel, which of course you والله will في need to مهمة access in بتقول لي order to جيب achieve your ألموند goal of meeting all ألموند of the توفو. seven. بدخل في Precisely. المحلات مفيش. Only by اشتري participating in التوفو the ذات rite of نفسه واروح parting مفيش. will you be able to see the form دور يا of باشا Rex على Lapis الموقع. again. If we are agreed, come with me. We will speak of the details as we walk. All right, my bridge building work here is done. Turned out well, didn't it? You can go if you want to. Don't worry about me. I might just have a few more drinks and get acquainted with these things they call chopsticks in the meantime. أعيد لك. Talk to Zhongli outside. After having experienced the land of the absentee Archon, traveler, how does it feel to know that our Archon and Adepti are here all around you in Liyue? I see. So you're that sort of person. It's not a bad thing. But I suppose you have yet to experience the substance of Liyue's 3,700 years of divinity. Organizing the rite of parting should prove to be an enlightening part of your travels. Liyue is the most prosperous of the 7 nations, defended by deities and ruled by the Qixing. As such, the diplomatic maneuverings of the Fatui have gained no purchase here. Ningguang of the Qixing has always been on her guard against the Fatui. That is in all likelihood why Child wants to make use of the Wangsheng funeral parlor's connections. Huh. What would Child get out of us doing the rite of parting anyway? I neither know nor do I wish to know. As far as I am concerned, the Fatui are merely financial sponsors.
I only wish for Liyue's traditions to endure. These are the advance funds that Child has provided. If you use them up, you can go to him to apply for any subsequent funding. Wow! Well then, let us be off. The first step in our preparations shall be to obtain some prize Noctilucous jade worthy of a deity. محتاجه في مورا. يقول لك واحد فري نفتالي جديد. Welcome to the Jade Mystery, my good friends. Would you like to try your luck betting on Jade? This could be your lucky day. It's cheap and it's fun, and who knows, you just might strike it rich. Betting? No, we're here for... what was it again? Noctilucous jade, of radiant grade at the very least. Radiant grade, Noctilucous jade? I see. You're not a tourist. My apologies. I have some here for your perusal. What do you think? The Jade Mystery is an old name in the jade business. Just look at that wonderful quality. Rex Lapis doesn't often bless us with such finery. Go on, pick whichever one you like. These 3 pieces really do look pretty. Not like the ones you usually dig up. But how do we pick? Should we just grab one and go? Oh? You want me to decide? That is fine as well. If it were me, the answer would be simple. Oh? And that would be... I'll take them all, boss. Oh, you act with such panache, good sir. I always knew you were not a man of ordinary caliber. Oh, wait, boss! That one didn't count! We need to discuss it again! Hey! If we only need 1 for the ritual, aren't we wasting 3 times the Mora if we buy them all? Oh, Mora. It is as you say. I أرسلت suppose لك I طلب صداقة overlooked في this اللعبة. particular ماشي يا عفو. aspect of the transaction. Huh? How do you not think about Mora when buying things? If one must always consider Mora before acting, then in all things one is bound by Mora. What? All Mora is currency, but not all currency is Mora. What? Is this how the rich live? Well, he knows a lot about big money, but not a lot about big savings. No need to waver. Even when I am constrained by Mora, I have ways of working around my limitations. Evaluating the quality of Noctilucous jade is indeed very tricky. As crude ore, there is little difference in texture, lustrousness, and internal pattern between good and bad jade. Only after the item made using Noctilucous jade has taken shape
will you be able to see whether it is up to par or not. If you return to those crafty merchants to quibble, they will counter by saying that your crafting bench is to blame, or that your heat control was poor. Whoa! To think it's that easy to get cheated. But there is a way to truly evaluate this jade, and a true insider would know it. A fool sees the pointer and misses the moon. What does that mean? If you point at the moon with your finger, a wise man knows that you are pointing at the moon, while a fool will only see the finger. The patterns, the facade, these are all the finger. Noctilucous jade is a mystical stone used to light up the darkness, and so its brightness is the important thing. It is the moon. Noctilucous jade of excellent quality would have superior pyroaffinity. In other words, the bluer and brighter the luster of the ore under high temperature, the higher its quality. I have imparted the priceless secrets of the jade trade to you. Now, all that's left is to put it into practice. كونج اللي هيعلمنا ازاي نشتري جيدز يا جدعان. Priceless, huh? Hyman's just sad that we might never be able to use it again. We're back to buy some rocks, boss. But can you let us burn them first? Go to the golden house. يا نهار اسود، لازم افايته يعني، ما ينفعش نحلها ود يعني. Burn them? You can't do that, my friends. If you were to do so, what would I have to sell? That would... well... fine. As you wish, then. How about this? I can take a small sample of all three. I'll take a bit of a loss. We'll count it as a friendly gesture. Don't worry. I know the rules. As long as we can prove that it is good jade, you will not take a loss. الراجل بيتكلم صح. All right. Take these as samples. I've carved them off with a knife and tagged them to boot. Aren't these too thin? لا داخل فيطاية كده تقرفني، Even paper's بس thicker. هناخد بعدها No, حاجات even the book's تستاهل. wings are thicker. These are almost see-through. Oh, you flatter me, but I have to be gentle with these rocks. They are my pride and joy. ماشي يا عبد انا شفت طلب الصيادة كتر. If I'd taken off even a bit more, it would have killed me. ايه ده؟ هو ده السبيشال. تمام. But wouldn't something this thin go poof if we held it to the fire? It can't be helped. Trying to deprive a merchant of his profits would be like forcing a ravenous wolf to vomit up the food in its stomach. Nonetheless, under the right conditions, these thin slices will serve. What sort of conditions? While we add the high temperatures using pyro, we can use hydro to reinforce it from within. This way, the samples will not disintegrate immediately. Oh! Oh, sir, to think you were this learned. Thank you for your understanding. Strictly speaking, asking for samples when we have not yet agreed to purchase the goods is unfair. Trade in Liyue must be based upon fairness. Well, guess we just need to find a place to try this out.
We once saw this big pot down at the Data Upa Gorge in the camp of the hilly churls from the Meaty tribe. It's real sturdy and should be able to take the elemental reactions. Now, let's pack those samples up and make a move. How is it? احنا رايحين اهو. Not bad. ده اختفى. ماشي. It has been a long time since I last set foot in the Nation of Wind. A friend of mine from Mondstadt would always bring a few bottles of locally brewed dandelion wine whenever he came to visit me in Liyue. It must be said that the famed liquor of the land of Pastorals is far better than Sumeru's frigid snake wine. That's the pot! It looks like the hilly trolls are still using it. It's a bit impolite, but we gotta cut the line. كم مستوى في اللعبة دلوقتي؟ 29. Let me slide. Fate is upon you. 29 يا ساعة. There's still soup in here. These hilly trolls sure have big appetites. This soup looks like it could be used as our hydro-elemental protection. Let's fire it up and begin our experiment. We're ready to go. Paimon will help remember which one of the three is which. Use pyro to keep making the pot hotter until we get the results we need. Mr. Zhongli said that the shinier and bluer the ore gets, the better it is, so pay close attention. Whoa! That light came from the first Noctilucous Jade! Hilly trolls are surrounding us again! Were they attracted by the light? Such nosy neighbors! Let's take care of them and continue again after. That light came from the second Noctilucous Jade, didn't it? More hilly trolls! They don't give up, do they? Looks like they're mad that we ruined their food! Back at ya! Let me slide! Decided by destiny!
wasn't it? It was so much shinier than the rest. Let's go with that one. Let's head back to the Jade Mystery to buy some jade, shall we? Oh, ow! What is that? نرجعوا تاني Benny's Adventure Team, assemble! Or not. Oh, ow! أي. Where did that come from? You're back, my friends. I've kept the goods for you. Which of them would you like? in a second. Huh? No, it wasn't that one. Paimon remembers that it wasn't very bright. Think a bit harder. Exactly. That's the one Paimon remembers too. No problem. If you have your eye on this one, you can have it. Then we'll take a box of the third type of jade. Done. All the same, and pardon me for asking, but I'm curious. Whatever do you need this much top-quality Noctilucous jade for? I suppose it would not hurt to tell you. We need them to make implements for the rite of parting. Parting? Oh, dear. I'd heard the rumors, but had given much thought to them. This means that Rex Lapis really is... Oh, it's hard to believe. Even though the Jade Mystery has been in decline, we have always been under his protection. It is said that when our Lord lost his way while going incognito in the city 200 years ago, it was a spoon from the Jade Mystery that he had used to sample the local delights. Alas, alas, all things must pass. Well, if this is to be used to say farewell to Rex Lapis, then I shall sell this to you at half the price. Are you sure? You didn't want to even give us an inch before. If not for our Lord's protection, this city wouldn't exist as it does now. No proprietor could earn money off such a thing. I'm sure Rex Lapis will feel your sentiment, boss. In the safe hands of the Liu Chising and good honest merchants such as yourself, I for one believe that Liyue will continue to prosper as it always has done. All right. Thank you, my friends. What's with me getting all sentimental like this? I'll practically be giving away all my fortune at this rate. Now that we've made our choice, let's take this Noctilucous jade back. Hey, wait a minute. He said it was half price, not that we could leave without paying. Oh, right. I'm sorry. I must have forgotten to do that too. Let me see. As I thought, I didn't bring any. Any what? Mora, my apologies. Another oversight on my part. Oh, that won't do. This isn't some small sum. Oh, wait. Didn't Child give us some advanced funds earlier? Mm-hmm. That's a relief. Have a look, but It's fine. Just enough for half price. Though, to be honest, it'd be all right even if the sum wasn't quite enough. Well, it's settled then. Let's take this jade to Yujing Terrace. That's where we plan to hold the rite. Look
Look at you bossing everyone around. You didn't cough up a single mora. I will do my best. You have my thanks. نروح نحط الجيد. اساس الجيد بقى يا جدعان. ايه الحتة. We can leave the jade here. I have already called for a jewelsmith to shape them into the implements that we will need. Ah, yes. I have yet to go and see Child. So, as for the jewelsmith's remuneration... هي المهمة دي الحمد لله انت بتعمل. Guess we can't do anything else. Also, عشان العذاب اللي انا بحسه اللي انا هحسه كمان شوية ده هيقرب قاعد بيقرب منك. Yes. I عقبال have لما already الفايت rented this تشايلد location and بعد have بعد. begun making preparations for the rite. The Liu Qixing have agreed to this arrangement. but when something this big happened here, should suspects like us really be at the crime scene? We might get caught by the Millilith. Although with that said, since we got back from Dwayne Karst, none of those pesky Millilith soldiers have come chasing after us. Wonder what that's about. Also, the, Rex Lapis vessel. Traditionally, we call it the Exuvia. Ah, right! That's what it was called. You seem to know everything, Mr. Zhongli. So, was this Exuvia hidden away by the Qixing? I mean, we haven't even figured out who the murderer is. One must think that they already have someone in mind. Or perhaps they already know. Surely they must have found all the evidence that there is to find here. These things are for the authorities in Yujing Terrace to consider. Trying to help would probably only add to their troubles. Before the rite is conducted, the Exuvia will be kept temporarily in the Golden House. Golden House? The only mint in Liyue, which is to say the only mint in Teyvat. All the mora that flows throughout the world is minted there. هو الجولدن هاوس المقرف ده. انت بتتفرج على الاستريم ولا سامع الكلام؟ Paimon wasn't thinking about anything bad. اتفرج على الاستريم. Paimon thinks it suits Morax. But why do you know this, Mr. Zhongli? Since the rite of parting has the approval of the Qixing, it is a semi-official event. As الشخص اللي انت there is بتكلمه ده already some limited ما بيدفعش information من جيبه available. جنيه. وانا شخص حسيت بخيل. Perhaps each has their motives. في كل المهمات بتاعتك معاه هتلاقيه ايه لما بتلاقيه بيكلم راجل عايزين تشتروا منه حاجة هتلاقيه بيقول انا هاخد كل حاجة عندك كمان شوية انا نسيت الفلوس بتاعتي هتقوم انت اللي دافع. I for one have حصل no يا باشا. issue with little maneuvers outside their حصل يا باشا Well واتغفلت يا then, باشا. we should go and prepare the perfumes used in the rite. Perfumes? Where'll we get those? Do we buy them? No.
Perfumes used to honor the gods must be freshly decocted. The quality of the silk هعمل انا flowers we ميوت require is also اروح special. اكل وارجع تاني. Silk flower petals contain a fibrous material of good quality, often used in brocade making. Its scent, however, is most elegant, and is especially suited for solemn events, like giving offerings to gods and adepti. It's time for Zhongli's lectures on high society again. We shall not speak of the details right now. Follow me. We shall go to the merchants to purchase our ingredients. هو تقريبا الفلوس اللي احنا خدناها من الواد شايلد دوت احنا بنغذي الايكونومي بتاعهم بيه، ان احنا بنشتري من كل المحلات يعني.